الو عباس حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلونك زين؟ اقول لك خلصنا امتحانات هنا، ان شاء الله الخميس نطلع فنلندا. خميس، هذا الخميس اليوم اثنين، اي يعني تقريبا هذا الخميس نطلع هنا. خلصت امتحانات، انا هسه قاعد بالبيت حاير وين اروح؟ قلت نطلع فنلندا ضوجه. يلا يلا okay، انا الخميس اخابرنك. يلا حبيب الله وياك. خميس الصلاة على محمد. ناوي على الفرقة وقلبي يتحرق، ناوي على الفرقة وقلبي يتحرق، يا ويلي من قلبك اسود صدق قلبك، يا ويلي من قلبك. من الجاي يدق علي والله بلوى. لا والله واحد ما ينام ما ارتاح. هذا عباس، اليوم خميس طلعتنا اليوم الفنلندا. الو حبيبي عباسي، ادري اليوم خميس، بس والله البارحة طلعت عماله، وباكر من الجمعة اطلع عماله، هاي العطلة كلها راح اقضيها عماله، خرب بالعيشه، لو الله خالقني طاسه ما بنت ولا هاي العيشة. اي والله شبيه، ما اروح بطلت، راح اروح للعلاوه واشتغل عماله احسن لي.